واش لبستي؟ راني وين لبستي ال blanc؟ لا ما لبستيش noir ولا الاخر، كيف كيف. Coucou, bonsoir عليكم les filles، واش راكم؟ J'espère vous allez bien. Moi ça va الحمد لله. على بالي غبت عليكم، pardon، شوية مع الخدمه، مع الدار، مع السخانه beaucoup plus. En tout cas les filles، رانا حالين toujours sauf الجمعة ما نحلوش، واللي جايتنا من بعيد نحلو لها، ما كان حتى مشكل. سما اللي شايفه روحها جاية مع سوريا تعيط لي نحللها بالجمعه، ما كان حتى مشكل. À part ça رانا نخدمو من 8:30 حتى من 8:30 تاع الصباح 8:30 تاع الليل، toujours مع بوتيك سيليا جاي في سطيف دالاس deuxième tranche، وندير la livraison toutes les ولايه، paiement par CCP. نبعث لك امانتك، تحبي مع شركه، تحبي في طاكسي. البنات نعت لكم à peu près واش راهو disponible في البوتيك وش بقى، ونقرا شوية les commentaires. اسلام تسنيم، سلام وعليكم السلام حبيبتي، سلام الحباب وعليكم السلام، اهلا اهلا. ام يوسف مرحبا بيك. ام مالك حبيبتي لكم وحشة، عايشك عمري، سلام وعليكم السلام. فور مينوشكا ربي يحفظك اختي، اهلا بيك حبيبتي. البنات partagez لي live في les groupes، taguez لي صحاباتكم، خواتاتكم، حباباتكم، وما تنساوش بلي كاينه طنبوله، normalement بقاو لها واحد 6 jours ولا و نعلنوا شكون الفائزه معنا حتى تربح une robe chargée تاع قهوة ولا تاع عرس، اي entre هادو الحوايج، entre les deux. Alors profitez maximum، taguez صحاباتكم، خواتاتكم، حباباتكم باه تربحوا. وبلا ما نساو الطنبوله ثاني تاع الشتا راهي بدات، خي قلنا فيها manteau، سما كونوا à jour معنا وبربي ان شاء الله تربحوا. رانا toujours بالطنبوله، اللي ما ربحتش الخطرة هذه تربح الخطرة الجاية، تربح الخطرة اللي بعدها. Toujours restez branchés مع بوتيك سيليا وان شاء الله كاين جديد. ماما هيا ماما حتى نعرضوها باه تجيكم. السلام عليكم. السلام، ولا غتوحشتك سيليا، حتى انا توحشتكم والله، عنا بزاف ما درناش live وقصرنا. السلام عليكم. السلام. هيا البنات maximum partage. البنات la page ولات في ال signal، عادوا les publications اللي نحطهم ما يطلعوا لكمش كامل، ما فهمتش ال problème ولا. En tout cas même انا ماشي يطلعوا لي les publications اللي نحطهم. السلام عليكم. عليكم السلام ام وحيد. البنات لي intéressées وتشوف les publications اللي رانا نحطوهم تخش تكتب بوتيك سيليا وتخش la page وحدها، باه تسنى la page تطلع على la publi تطلع لها la publication، راهي ما تطلعش. شحال تبيعي السواري عراسي؟ عايشك حبيبتي، سواري عراسي يبدا من 1180 حتى 2280. هيا البنات maximum partage. ماما هيا السلام عليكم. السلام حبيبتي. Les pages كامل راهم هابطين، ما نعرف سيلي عندك عبايات مليح تاع عرايس؟ Oui حبيبتي خوله كاين، bien sûr بلي كاين. السلام عليكم، واش راكم؟ J'espère راكم مليح و bien. اللي بحرت صحة بحرها، واللي عرست صحة عرسها، واللي قهوت صحة قهوتها. سيدي ربي كانت في القهوة. وان شاء الله يدوم علينا ربي الافراح. هذا الموسم bien sûr تاع الافراح وتاعنا، حنا جبنا لكم les belles حوايج ما شاء الله. وهيا partagez لنا، طلعوا لنا ال live البنات باش نبداو نعرفوا لكم شوي، parce que راهم يعيطوا لنا واش بقى واش كاين les tailles واش هذاك. دوك نقول لكم باش هذا اي وحده تحوس على حاجة دير لي capture وتبعث لي، ما تقوليش هذيك الروبه وهذيك الروبه ولا هذاك الموديل، رانا ما نشفاوش parce que الله يبارك رانا جبنا سلعه هايلة وكمية كبيرة، يسمى ما نقدروش نشوفوا شنو كاين وشنو ما كانش. هيا partagez لنا ال live البنات، ماذا بكم هذا ال live تشوفوا الناس كامل اللي راهم قاعدين في الديار، اللي راهم في الطوموبيلات، اللي راهم يمشيو، bien sûr اللي راهم في القهاوي كما يقولوا يقولوا لي رانا في القهاوي ورانا نتفرجوا فيك. هيا partagez لنا ال live البنات، les fans تاعنا ثاني هيا وراكم بداو partagez، راهي ما بقاتش على الطومبوله ان شاء الله، واللي تفوز معنا بروبه تاع قهوة وان شاء الله يكونوا زوج ولا ثلاثة فائزين. Bien sûr كما عودتكم ما نخليكمش غير فايزه واحدة. ماذا بيا نفرحكم كامل وتديهم البوتيك سيليا كامل. bien sûr كيما عودتكم راه يبقاو quelques modèles، يعني اللهم زيد وبارك الحمد لله. قعدوا لي حبات من كل حاجة، وكنا نعطيكم اللي مازالت ما intéressée ما شراتش ولا تفضل لينا ال boutique. و bien sûr toujours الشياكه والاناقه في بوتيك سيليا. ها روحي اقراي شوي commentaires، عطيوني البنات. نبداو لكم بالجلالب تاع المغرب اللي قعدوا لي منهم حبات. bien sûr ماشي les tailles كبار، les tailles كبار الحمد لله راهم تباعوا، قعدوا لي quelques modèles دوك نعتهم لكم. bien sûr العرايس اللي راهم يجهزوا، العرايس اللي رايحين للعراس ولا النساء اللي عندهم القهاوي. bien sûr شوفوا هذا الموديل بقاو لي فيه حبه فريده، هذا الموديل. صابلي الله يبارك، يبارك في عمرك، الله يبارك، راكي منورة طاطا. عايشك حبيبتي، ربي يعزك ان شاء الله. ما عباية اللي لبستها ماما كاينه، ويبقات حبه هكذا وحبه في البوردو. حبه bordeaux taille 58 وهذه 60. خفت يفوتك ال live طاقيها. شكون؟ طاقيت صاحبتها قالت لها خفت يفوتك ال live. هيا شوفوا البنات هذا ال modèle، bien sûr اللي رايحة قهوه، اللي العروس اللي راهي تجهز، اللي رايحة للعرس، اللي كاين 44 كاين عرس وبغير قهوة تتفضل. ها موديلات ولا اروع هادو. و toujours نقول لكم مع بوتيك سيليا الشياكه والاناقه toujours. هادو الحبات البنات اللي قعدوا راهي ما بقاتش، بقاو لي يا ربي واحد من الحبات ولا بقات كمية قليله. السلام عليكم. وعليكم السلام. bien sûr اللي عجبتها حاجة دير لي capture تبعث لنا، ماشي دوكا نخلصوا ال live. و bien sûr ان شاء الله تكون عجبتكم. اللي داو من عنا وشراو من عنا bien sûr ان شاء الله يكونوا تمتعوا بقشنا وبحوايجنا وراحوا بها للقهاوي ولا. حبلي الله يبارك، يبارك في عمرك حبيبتي، تعيشي. العباية تاع ماما البنات هذا ثاني ولا اروع، belle couleur هذه، انا j'adore هاد la couleur، très belle couleur هذه. شوفوا ما شاء الله راه يجيب ليا البنات بالتنبات، بالتنبات تاعها. شوفوا التنبات كيفاه مخدومة ما شاء الله. هذه ثاني بقات لي فيها حبه فريدة البنات. bien sûr شكون صاحبه الحظ؟ السلام عليكم. السلام حبيبتي. هذه البنات بقاو لي فيها زوج حبات، les tailles راهم entre 58 هكذاك normal، يبداو من 40 هكذا. المهم des tailles صغار هادو راهم maximum 58، هادو des tailles صغار، les tailles كبار كامل تباعوا الحمد لله. شتي même la couleur تاعها تهبل fort، merci حبيبتي. couleur هذه البنات bien sûr اللي مازالت ما شراتش، الصيف مازال طويل، août و septembre رانا مازال شغل رانا نلبسو ونعرفو. ربي يحفظ لك الوالدة امين ان شاء الله حبيبتي، تعيشي. الله يبارك في الوالد. شوفوا البنات هذا الموديل يبارك في عمرك ان شاء الله. هذا بقاو لي فيه deux modèles، هذه تاع عروس ولا شو la couleur تاعها تهبل. بقى لي هذا الموديل في ال simple البنات، هذا في ال simple وهذا في ال chargé. voilà ces deux modèles هادو ما شاء الله. شوفوا راهم فيهم حتى في الليل. قيمة ما شاء الله. مساء الخير، هذه غيبه توحشناكم. اسيل اسيل عايشك حبيبتي. حتى حنا توحشناكم والله، الله غالب كنا مع القهاوي مع العريس bien sûr وعندنا العريس. ومن هذا المنبر نقول لنجاة صاحبتي بالبركة عليك، عرسها نهار الجمعة ان شاء الله، فرحنا لك من قلبنا، بالبركة عليك ان شاء الله، ربي ان شاء الله يهنيك في حياتك وفي دنيتك وتستاهلي كل خير ان شاء الله. كلش classe، merci حبيبتي. ما قدمي لي هذيك البنات، هذه التنبات تاعها على برا، اعطيني هذه la manche. شوفوا ها هذه مخدومة ما شاء الله البنات، même راهي تجيب ليا وتنبات تاعها شوفوا كيفاه مخدوم و à la main toujours راني magnifique. merci ma chérie، ربي يحفظك. فيهم حبات البنات، راهم بقاو لي حبات ماشي بزاف. تحفة عايشك، كلش روعه البنات. هذه وحده في المانكا بقات حب couleur في ال noir، بقات في ال noir وفي ال jaune، jaune blanc cassé، واحد la couleur هكذا تهبل. un jaune. شوفوا هذا الموديل ان شاء الله ساعدينا في سعر نجي وربي يبارك في رزقك. bien sûr toujours ليندا حبيبتي، bien sûr jamais تخلينا واحد وما ساعدناش. الشياكه والاناقه، ميرسي حبيبتي. عايشك حبيبتي، toujours نقول لكم الشياكه والاناقه في بوتيك سيليا. شي la meilleure، merci حبيبتي سرسوره، ربي يحفظك. و surtout اللي من بعيد مساكن راهم جاو شرفونا يعني بزاف، اللي من Alger، اللي من باتنا، من باريكا، من البرج، surtout ناس البرج جاوني بكثرة هذه المرة في l'arrivage هذا الاخر. الحمد لله ان شاء الله نكونوا ديما في القمه، وان شاء الله نكونوا ديما نجيب لكم غير السلعة la classe ان شاء الله. تحفة، ميرسي حبيبتي. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات، بارطاجيو، ها يطلع شوية سيليا وال groupe toujours كما عودتوني les fans تاعنا وراكم. هيا زربوا زيدوا تفاعلوا، راهي ما بقاتش بزاف، راني بين le 25 le 22 ولا. ان شاء الله من le 20 وروح ندير لكم الطنبوله، واللي فازت معنا bien sûr ان شاء الله ما تكونش غير وحده، يكونوا زوج ولا ثلاثه، toujours كما عودتكم. خير نقول لكم زوج نربحوا خمسه، وان شاء الله قالاش الاخر تلبسوا كامل من عندنا وتكونوا كامل. ميرسي حبيبتي، ما نحتي لهم العباية راكي لبستها كلهم حوسوا لها. شوفوا البنات هذا الموديل ثاني، هذه بقات حبه في هذه، جبت les couleurs كاملة، بقات لي فيه في ال rouge parce que ال rouge دوبليتها، جبت يا ربي واحد ثلاثة ولا اربعة في ال rouge، ال noir، les couleurs الاخرين كامل خلاص. و bien sûr اللي عجبتها حاجة البنات toujours capture ودزلي. حبيبتي يقول له ليندا، قولوا يحطك في دالاس deuxième tranche en face بيتزيريا 5. روعه ما شاء الله، ذوقك راقي، ربي يحفظك حبيبتي. هذه ال vert ثاني البنات بقات حبه واحده، la couleur تاعها vert drapeau تهبل بتنبات ما شاء الله، راهي معمره من الفوق ومن اللوط ها تقتل. ميرسي حبيبتي. هذه بقات لي فيها حبه في البداية البنات، الروج تهبل. هذه واي لباسها شوية سما اللي تعود 50 46 48 راهي تجيها، بصح à part de 48 راه impossible تجيها. تحفه، ميرسي حبيبتي. هذه بقات لنا فيها زوج حبات البنات، تعطيني تشوفي ال violet تاعها تهبل. ميرسي حبيبتي. وبقات هذا ال sabot ثاني اللي جبت لكم المرة اللي فاتت، ها هو هذا راهم les pointures الكبار خلاص 41، سما راهم بقاو لي فيه من 39 وروح. روعه merci. la couleur هذه une belle couleur، انا عجبتني هاد la couleur. ما جاتهاش برك. ها؟ قلت ما جاتهاش. علاه؟ على هذا البوردو ما جاتنيش هذا ال bordeaux، sinon كون لبستها parce que راهي ماشي البنات، ماشي ما جاتهاش في la manche تاعها. ما تشتي la manche طويله. انا ما نشريش la manche شاطرة. هذه هاي la couleur تاعها، هذه خي جبت لكم منها plusieurs couleurs، les couleurs كامل جبتهم، بصح خلاص وبقات هاد la couleur وبقات la couleur اللي راني لابستها. هذه راهي taille 60 62 وتلبسهم parce que même انا جايتني شوية كبيرة. باهيين يهبلوا. ميرسي حبيبتي. هيا بارطاجيو لنا ال live شوية البنات، طلعوا شوية تفرجوا، طاقيو صحاباتكم حباباتكم خواتاتكم العرايس اللي في la famille تاعكم، même عديانكم ودزوا لهم يجيو. هذه البنات بقات 46 48. هذه في لبستها magnifique البنات، هذه ما شاء الله. تشوفوا في اللبسه اللي جاو داوها ما شاء الله. هذه la couleur تاعها وال design تاعها هاي الفراشة، بصح بدلوا له الموديل. هذه بقات لي فيها زوج حبات، ال 46 و 48. oui هذه 50 و 48. وها وراهي وراهي والله هذه بقات و 40، بقات 46 و 50. ها وهي لباسها 50، سما اللي عندها عرس وما كفاش الوقت تخيط ولا les robes soirée s'il vous plaît. هاني نعس فيهم حبيبتي، هذو كامل des robes de soirée، des robes de soirée تاع قهوة تاع عرس تاع مناسبة تاع باكيت BEM اللي راهم يروحوا يباركوا. الله يبارك ما شاء الله، تحفة، ربي يعاونكم، امين ان شاء الله حبيبتي. هيا طلعونا ال live البنات، بارطاجيو طلعونا ال live شوية les fans تاعنا، هيا بارطاجيو كومونتيو، هيا باش تكون اللي فحله فيكم اللي تربح المسابقة معنا. كاين ال noir oui حاجة تاع قهوة تاع عرس تاع ناس surtout العرايس، على بالي les fans تاعنا كاملة راهم عرايس، الله الفرج جاي كاينه بزاف الوحدة لهنا عروس راهم هما les fans تاعنا. شوفوا هذه راهي طويلة وعريضه، يسمى واحدة كي تكون obèse راهي تلبسها normal grande taille، même طويلة تقولي تجيني شاطرة، هذو راهم كاملين. ديما اللي قعدوا حبه حبه. الحمد لله عايشك حبيبتي. بارطاجيو لنا ال live سيليا يطلعوا شوية البنات. بوتيك سيليا جاي في سطيف دالاس deuxième tranche، وندير la livraison الولايات كامل، paiement par CCP. هذه البنات بقاو لي فيها زوج حبات اللي قلت لكم style peignoir، هذه جبت منها كمية كبيرة واي خلاصت، هذه كامل جاو داوها الحمد لله، اللهم زيد وبارك. هذه راهي perlée من فوق ومن اللوط، même من اللوط راهي perlée، بالكش ما تشوفوهاش في الضوء، même راهي كامل perlée، اي سبين سيدي les perles. هاي شوفوا les perles تاعها. هذه روبا ما شاء الله، كي قلت لكم روبا قمة style peignoir، تغادي تحزمي عليها تغادي تلبسيها هكذا كما حبيتي. هذه ثاني موديل ولا اروع، هذه بقاو لي فيها زوج حبات فقط، 48 و 46. جاية style الصدف. Oui كما كان الصدف بكري. Oui امانه حبيبتي، المحل في سطيف دالاس deuxième tranche، وندير la livraison tous les ولاية. الله يبارك سوسو داخله زينة. ميرسي ام ملاك، ربي يحفظك. شوفي لي. هذه البنات بقاو لي فيها ثاني زوج حبات، بقات لي 44 و 48. الله هذه راهي يبارك. لباسها، شوفوا 44 وقد ما راه هاي تلبس حتى ال 46 هذه. ايفالين سلعتك فور، الله يبارك، ما كانش كيفاش ساعدينا شوية برك. bien sûr حبيبتي. bien sûr حبيبتي، اهلا وسهلا، مساعدة تفضلي تاعها. للمحل وان شاء الله نكونوا عند حسن ظنكم. bien sûr ما كانش وحده جات المحل تاعنا وما ساعدناهاش يعني. وين المحل حبيبتي؟ بوتيك سيليا في سطيف دالاس deuxième tranche، وندير la livraison الولايات كامل. هذه ال huit. هذه خلاص، هاي من وراس. بقات ال huit. خلاص ال huit. 44 و 48. هذه اللي قلت لكم محلولة منها البنات وفيها تيل، هذه ثاني ما شاء الله، هذه ثاني ما عند بقاو فيها زوج حبات، ال 44 و 48 huit. هذه نبداو بهذه. شوفوا البنات هذا الموديل ولا اروع، toujours كما عودتكم في بوتيك سيليا الشياكه والاناقه toujours يعني. هذه ثاني موديل يهبل، هذا جبت لكم منه واحد الوقت à peu près ماشي زيو، mais هذا المرة بدلناه. وخي قلت لكم toujours هاد les couleurs راهم tendance. bien sûr هذا اخر تاع الموسم، رانا ما نزيدوش ندخلوا قش الصيف، هذه اخر سلعه رانا حاطينها في المحل. bien sûr اللي مازالت ما شريتش تتفضل في بوتيك سيليا، اللي ما شافتناش، اللي ما عرفتناش، كاين هذا وين تلاقاو ب la page تاعنا، ولا وين يعني la page تاعنا غنية عن التعريف، يعني الناس الكل تعرفنا الحمد لله. العبايات حبيبتي دوك نعطيك لك العبايات اللي بقاو. شوفوا البنات هذا الموديل انا حطيناه في la page وجبتكم كامل ما شاء الله. هذه une robe بلا ceinture تاع قهوة، تاع اللي راهم رايحين la plage، اللي رايحين يحوسوا، اللي vacances. مناسبات. ها كاين توصيل بالشهر، oui. oui كاين اختي 58 ولاية، même خارج البلاد قلت لكم راه كاينه DHL، كاينه La Poste، دوك راه كلش متوفر. ورينا العبايات، صبري علينا حبيبتي نخلص من les robes نعطيك العبايات. شوفوا هذه ثاني البنات، هذه راهم بقاو لي فيها les grandes tailles، يسمى اللي ما قدر ما لقاتش قدها راهي في حانوت في بوتيك سيليا، راهي bien sûr تلقى. شوفوا la couleur تاعها واش باهيه، une belle couleur هذه في ال vert وفي l'orange، جبت لكم فيها deux couleurs البنات. شوفوا ولا اربعة، شوفوا قد ما راهي كاملة، تسمى لي طويلة وخشينه ما تلقاش عندنا تلقى. ما شاء الله سلعه وسومه، سلعه top، ربي يوفقكم. امين حبيبتي ربي يحفظك. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات. هذا هذه حبه طويلة، هذا كيما قلت لكم style. مساء الخير طاطا، ورينا noir اللي وراك دوك نعسها لكم البنات اللي حوسوا على عبايات، parce que قدام وحده عباية. كيف يتلبس البنات style امارات سعودي، يسمى يتلبس هكذا ويزيد ندير هذا تحت الطابق. حبه واحدة يهبل. هذا موديل ولا اروع، دوك نعطيكم كيفاه يتلاح وكيفاه يتلبس. هذا موديل ولا اروع. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات باش ماناش نعيو في رواحنا باطل، حتى حنا توحشناكم، عندنا قريب 2 semaines ولا ما درنا لكمش. يسمى وما على بالناش الحوايج اللي بقاو في الحانوت puisque البنات راهم فيه. و même كي دزونا في الواتساب ولا فايبر راني نقول لهم ما شفيتش، تسمى لي راه هذوك راني نقول لكم في les modèles ونقول لكم في les tailles. ها كيف يتلبس البنات، هذا style اماراتي، تحبي تسكريه bien sûr او فيه البروش تاعو، تحبي تحكميه منا. ها الموديل تاعو كيفاه يجي. العباية البنات، العباية اللي راهي لابستها ماما راهم كاين، بقات هذه الحبة اللي راهي لابستها ماما والحبه البوردو، اللي ما شافتش البوردو دوك ال live نخليه m'enregistré تعاود تشوفها. بقاو juste زوج حبات، بقات هذه الحبة وحبه اخرى، حبه الاخرى بقات حبه. هذه راهي الاولى ال vert. البنات les commentaires هذا وين طلعوا لي، ما كانوش يطلعوني. الاولى ال vert شحال وين vert حبيبتي؟ البنات هذا الموديل راهو كاين، هذا من تحت بالبرونز، منو بزاف، بقاو زوج حبات زوج حبات زوج حبات، بصح راهو فيه 62 البنات، تسمى اللي ما تلبسش تلبس. شوفوا قد ما كامل فيه في ال noir، noir في ال noir، فيه noir في الشجرة هذه. شوفوا جاي شغل الزجور طالعين، ها جاي شغل عواد عواد عواد. شوف وراهو في الكتان فرواسيه، راهو ماشي في حرير الندى، هذا الكتان الفرواسي، كتان بارد يتلبس الشتا وصيف bien sûr، حاجة مخدومة à la main bien sûr كما عودتكم. حاجة تاع دبي، حاجة classe، toujours في بوتيك سيليا، شياكه والاناقه. les robes de soirée s'il vous plaît. البنات دوك كل وحده تقول لي واش خاصها. les robes de soirée راني نعتهم من قبل، سما كي بديت ال live بديت ب les robes de soirée، بديت الجلالب، les robes de soirée، العبايات، سما ال live هو يقعد enregistré. شوفوا البنات هذه. هاي واحدة في البرونز وواحدة في l'argent. وكاينه noir في noir. شوفوا ال noir في ال noir تاعها. هذا موديل ما شاء الله راهو في ال froissé، فيه trois couleurs. اعطيني le prix entre البنات، soirée entre 1180 حتى 2280، العبايات تاع 912. العبايات عندنا من 980 البنات. حتى 1880. تاع تركا à part تاع دبي كاينين من 1600 ل 2200. زيدي نعطي ال côté. وشنو هذا هما les prix تاعنا؟ يعني les prix raisonnables، سما الناس الكل تقدر تشري. هذه بقاو لي فيها البنات زوج حبات فقط. هذه كاينه noir وكاينه هذه doré. هذه ما عنده ما بقى فيها les tailles، وشنو يبقاو ال un وال deux بس كاين trois. يعني لبسوا 44 46. هادو هام les couleurs. partage partage، merci les filles. عباية اللي مورا ماما قداه اختي؟ يبارطاجيو لنا. حبيبتي. نقول لكم بقداه. لا، مورا ماما ما كاينش عبايه، كاين سواغي. نعرف هذه ديور ثاني باهيه وكامله، الوحدة طويلة تجيها. هادو كاملين البنات. نقعد في ال climatiseur شوي نسكر. fort، merci حبيبتي، روعه، ربي يعيشك. شوف هادو البنات même، شوفوا هذه المرة ان شاء الله راني راح نجيب لكم خمارات نخدمهم لكم في ال doré. toujours موالفه نخدم لكم في l'argenté، هذه المرة راح نخدم لكم ال doré. هبلتونا نسا في الدار، حرام عليكم، هلا غالب. تحفه، ميرسي. بارطاجيو لنا live. تعيشي قولي لي لابسه ماماك واش من taille؟ 60 60 62، بصح تشوفيها جايتها عريضه. اي كبيرة وعريضه، هذه سما الوحدة افخم مني. اللهم زد وبارك. الحمد لله، اللهم لك الحمد. هذه بفضل رب العالمين وبنعمه رب العالمين علينا. ما شاء الله. الحمد لله. هذه راهي هاني قلت لكم البنات، هادو اللي وصاوني على الخمارات، ان شاء الله شهر الداخل تكون كاين arrivage في السلعة جديدة في الخمار تاع l'argent. موالفه ندير لكم l'argenté في ال noir ولا noir في noir، هذا المرة راح نزيد ندير لكم ال noir في ال doré parce que طلبوني فيه بزاف، surtout اللي شراو عليا تاع الفراشة. روعه، ميرسي. هذا ثاني موديل تاع toujours bien sûr، حاجة simple. تلبس مع les baskets هذا يعني يهبل. هذا sportif، هذا موديل ما شاء الله. البنات بوتيك سيليا في سطيف دالاس deuxième tranche. روحي كملي. وندير la livraison à domicile، paiement par CCP. اللي راهم يتفرجوا فينا في الواتس، في ال plutôt pardon، في اليوتيوب ولا في التيك توك، راهم les lives تاوعنا يكونوا sur la page فيسبوك بوتيك سيليا، و bien sûr les lives تاع الفيسبوك راهم يتحطوا في التيك توك ويتحطوا في la chaîne يوتيوب بوتيك سيليا، ولا شوف من دارك ولا عطر الورود. normalement ما كذبنيش ربي، هذا هما ثلاثة les chaînes اللي تلقاو les lives تاوعنا. تسمى اللي ما عندهاش فيسبوك ولا تقدر تتفرج من les réseaux sociaux الاخرين. هذه بقات لي حبه فريدة البنات اللي عيطوا لي عليها واش من taille، بقات la taille 48. هذه خلاص كامل. الحبة الاخرى. هذه راهي الحبة الاخرى، عيطت لي عليها je crois وحده علميه، ما كنتش في الحانوت ما باليش la taille. اختي هاي la taille 48. سلعتكم تستاهل partage، ربي يحفظك حبيبتي. شحال نحب ماماك، ربي يحفظها، امين ان شاء الله حبيبتي، ربي يعيشك. والله الحمد لله عائلتي الثانية كما يقولوا. top magnifique، ربي يبارك في عمرك. هيا بارطاجيو لنا ال live ويطلع سيدي على شوية. هيا القلوب، طلعوا لي شوية القلوب. القلوب البنات. خي تعرفوني واش نشري القلوب. هيا القلوب، قلتوا لي شفعناك قلوب، مانيش نشوف فيهم. كثروا ال partage البنات، القلوب بزاف راهم يزيدوا يبلوكيو la page، surtout كي تعود sur signal. هيا راكم على بالكم la page تاعنا راهي متعرضه لل signal bien sûr، ربي يهديهم ان شاء الله ويخطيونا la page تاعنا كما رانا خاطيين حنا شر الناس، ان شاء الله هما ثاني يخطيونا. خليو الناس الكل تخدم والحمد لله، حتى وراكم تسينيالي والحمد لله، حنا السلعة كاملة راهي تباعت، اللهم زيد وبارك، الحمد لله. الرزق على ربي ما على حتى واحد. حنا كي نحلوا الصباح متكلين على الله، مانا متكلين على حتى واحد. ما شاء الله عليكم وعلى سلعتكم وظرافتكم، شرفتوا سطيفيه، ربي يحفظك ام ايه، ربي يخليك. شوفوا هذا الموديل البنات راهو خفيف، العرايس اللي راهم يجهزوا. هذه راهي pour le moment راني درتها promotion، راهي 800 البنات. هذه راهم بقاو لي فيها ثلاث حبات يا اخي البنات. هذه راهي فيها. 46 48. خلاص هذه البنات راني درتها اليوم promotion، يسمى العرايس ولا اللي مازالت الشرات ولا تزرب تجي تديها للجهاز ولا للخرجه ولا. هذا راه موديل ولا اروع، راهو 800 mille اليوم. جيبوا لها ال prix باش ما تنساش. ما شاء الله عليكم، ظرافه وسلعه top de top، سطايفيه حسن المعامله، ربي يحفظك حبيبتي. راكم منورين. سيليا طال غيابك، جيت للحانوت وما لقيتكش حبيبتي، راني à jour في الحانوت. انا beaucoup plus نجي، انا نجي صباح ماشي ما نجيش، mais الكثرة العشوه تلقاونا يعني sûr à part كي كنا vacances مع سلعه تهبل. ميرسي حبيبتي. شوفوا هادو ثاني بقاو فيهم quelques modèles البنات، هادو ما بقاوليش، بقاو لي فيهم حبات برك. مازال شريت ولا تفضل. وين هذه احبي لحبيبه؟ بوتيك سيليا، راني في سطيف دالاس deuxième tranche، وندير la livraison في سطيف ولا hors ولايه. سلام زينة وعليكم السلام. شوفوا الفرق تاع live، واحد عايش حياته وواحد يدير live باه يعيش حياة الناس. normal حبيبتي، حنا مدايرين live نحتو حياة الناس. non، حنا مدايرين live باه نحتو واش عندنا في الحانوت، نهضروا على السلعة اللي راهي عندنا، le reste كامل واش برا الحانوت وكل ما نهضروش فيه وما يهمناش. انا حاجة ما تعنيليش، ما تهمنيش، وما نكسرش راسي وما نهضرش عليها وما نقيمش العباد ونهضر عليهم، parce que le fait تهضر على واحد قيمته راك داك بزاف في راسك. حنا ما داكين حتى واحد في راسنا، الحمد لله عايشين حياتنا بالطول. الله يبارك، اللهم زيد كلش top. merci حبيبتي، راكي تابلي والعبايه زادت فيك النص، ربي يحفظك حبيبتي. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات، بارطاجيو ال live. هادو البنات بقاو لي منهم غير حبات، راني نعطيكم فيهم اللي مازالت ما انتيريسيا. bien sûr اللي ما شافتش البوتيك تاعنا ولا les lives تاعنا تقدر تتفضل وتشري من عندنا، والحمد لله يعني رانا في القمه، ورانا الحمد لله عندنا كما نقول لكم toujours عندنا شعبية كبيرة وعندنا جماهير بزاف، والحمد لله يا ربي. حبيبتي حجابات سواغي ثاني بقاو لي فيهم quelques pièces، هادو تاع ال trois وال un، هادو سواري، ها هادو جبتهم وزدت عاود جبتهم. قال لكم القفاطن، بقاو زوج قفاطن دوك نعتهم لك. خلاص ولا les caftans البنات، بقاو زوج دوك نعتهم لك اختي. سلطان حوسه عباية عريضة عريضة، راني بعثت لك حبيبتي هذه اللي لبستها ماما عريضة عريضة عريضة، يعني ما كانش فوق 62 القفاطن دوك نعت عريضة بزاف. ماذا بك تجيني للحانوت، رانا رايحين ان شاء الله ونخدم لك sur mesure. هام les caftans اللي قاعدين هذا بقات فيه هذه la couleur وال rose. ها اما ديري قبلتها الفراشة اللي بقاو. ما شاء الله، ربي يبارك في اموالكم، ربي يحفظك حبيبتي. اموركم pardon، اموركم اني بارطاجيت سيليا، ربي يحفظك ليندا، ربي يخليك اختي. البنات هاهم هيا بارطاجيونا ال live، بارطاجيونا ال live البنات. شوفوا واش باهيه تحفة. ميرسي حبيبتي. شوفوا ال bleu وهاي ال rose. اول مرة نعلق العباية جاتك top. merci حبيبتي، مرحبا بيك، اهلا وسهلا. كون جيت قريبه نشري غير من عندكم، عجبتني الكثرة هدرتكم ظريفة، ربي يحفظك حياتي المشرقة. واني ندير la livraison حبيبتي، اي موديل عجبك ما نخليش في خاطرك، راني نوصلو لك à domicile. ورينا القفاطن ال doré تطالب راهي الدروا دوك نعتها لك بيلا. روبة الفراشة، روبة الفراشة دوك نعتها لك، بقات حبه واحدة في ال noir. انا ما قدرتش والله، وليت نقابل ال climatiseur شوية نسكر. هذا ثاني بقى حبه فريدة البنات. ها البنات la robe de soirée ما هذيك بقداه 980. البنات la robe de soirée ال rouge و noir هذيك راهي bon prix، راهي juste 980. ثم اللي تحب les tailles كاين من ال un حتى لل quatre، وكاين la couleur noir rouge و vert. دوك نعت لكم les couleurs. اني نستنى في ال manteau حبيبتي، بارطاجي وبربي ان شاء الله. العباية اللي لبستها ماماك من فضلك واش من taille حبيبتي؟ la taille معانا راهم على بالهم toujours. راني كي نقول لكم manteau c'est manteau، كي نقول لكم robe de soirée c'est robe de soirée. انا ما تمسخرش في هاد الحوايج. و bien sûr راني قلت لكم الطنبوله راهي ساير العام، ماشي نهار ولا زوج ولا في المواسم ولا في الاعياد، راني كل تاع العام كامل راني دايرت لكم كل saison ندير لكم حاجته. ما هذا. ما هذه قالت لك tata عايشه كي يخلصوا لك القفاطن هذو اللي بقاو ديرينا فيهم promotion. ان شاء الله ارواحي وندير لك promotion. والله غير ما تخلص البنه تاعي ونسكن عند بصح نحوس على قش خرجه. ام انيس حبيبتي، وكل ما يدزونا قش خرجه، قش الخرجه حنا نخدمو beaucoup plus les robes sortie، mais وكل ما يحوسوا على les liquettes وسراول الاعراض، بربي ان شاء الله نجيبو لكم. اخلاق اهم شيء وانتم نعم الناس، ربي يحفظكم، امين ان شاء الله. حبيبتي سيدي نحوس فراشه اللي جبتوها في العيد، وين يا حبيبتي؟ تفضلي. هيا partagez لنا ال live البنات. تفضلي اختي، مرحبا بك. شوفوا معها هذه معليش. تفضلي. هيا partagez لنا ال live البنات، partagez لنا ال live. سيديا ما يطلعوا شويه. سيديا دخلوا ليها les bébés دوكا خفت تنسى كلش. هيا partagez لنا ال live البنات، partagez لنا. نزيد نذكركم بالطنبوله، راهي كاينه طنبوله ان شاء الله اخر، ماشي bon ماشي اخر الشهر، بين le 20 le 25 ان شاء الله نقول لكم شكون الفائزه، وان شاء الله تكونوا فائزات ماشي فائزه واحده. ان شاء الله نفرحوكم كامل. les fans تاعنا راني نشوفكم يعني toujours راكم متفاعلين معنا. ان شاء الله قالاش الاخر مزيد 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 من ال partage، partagez وما تحبسوش. سما كي عدتوا تحبوني، كل وحده تحبني ت partager لي 100 برك، هذا ما نطلب منكم. ولا هم معنا راهم toujours يقولوا لي رانا partagé و لك في 100، وهي la page راهي متعرضه على ال signal bien sûr، ما عندهم ما يديرونا يعني. الحمد لله، اللهم زيد وبارك، الحانوت تعرفوا الناس وحنا رانا معروفين يعني. بوتيك سيليا راهو محل ثقة ومحل ما كانش من ما يعرفناش، الحمد لله، اللهم زيد وبارك، رانا international الحمد لله. وال partage تاعكم bien sûr و les commentaires تاعكم ان شاء الله تكون الايجابية ماشي السلبية. السلبية معنا ما نديرو بها، ما اللي يحط السلبي عادي يعني ما يهمناش، parce que في الالف يخرج لنا واحد عادي يعني. اللي ننتقدوا راهم بزاف يعني، ماشي واحد ولا قليل يعني، كمية قليله ماشي بزاف. هيا partagez لنا ال live البنات، les fans تاعنا هيا وراكم، هيا كل وحده ت partager لي 100 برك سيدي، ما طلبتش منكم المحال. هيا partagez لنا شوية ال live البنات باش اللي ما شافتناش تشوفنا، اللي ما تعرفوش ب la page تاعنا تتعرف علينا. راهم كاين ناس مساكن من البرج من هذا قالوا لي هذا وين من ال partage شفنا la page تاعك، وجاو الحمد لله وشرفونا وشراو والحمد لله، اللهم زيد وبارك. ان شاء الله برب العالمين وبكم اللي رانا طالعين. هيا partagez لنا ال live. صوري لي الحانوت من برا دوك نصوروا لك، البنات ما يحبسوا على ال caftan ذاك الدوخي. هذا راني دايرة فيه promotion البنات، راهو طاح ب 300,000 هذا، parce que بقات لي حبه فريدة. شكون سعيدة الحظ ولا العروس اللي جيت تديه؟ راهو بلا ceinture، راهو ثليجه، بقى لي حبه فريدة، جبت فيه les couleurs كامل وجبت فيه les tailles كامل وخلاص. شنو هذا راهو يلبس بين ال 44 وال 46. ما نعرف ن partager لحتى واحد، غالي نعرف ن partager غالي. ربي يحفظك، ربي يعزك حبيبتي، ميرسي. هذاكم شفتوه البنات، انا قلت لكم العروس اللي تجي ولا normalement العرايس يعني، انا beaucoup plus يعني نشتي العرايس parce que هما اللي مساكن في ازمة والدنيا راهي غلات والشي راهو غلا، راهم يجيوني هنا مساكن والله ربي يكون في العون برك يعني العرايس. و bien sûr انا toujours نقول لكم ما تكثروش، ديروا حويجات ملاح وما تديروش 10 حيار. toujours انا هذه هي هدرتي للعرايس، نقول لهم ما تشريوش من عندي، اشريو من عند اي واحد، بصح essayez وديو حوايج ملاح classe كما نقولوا 5 حوايج 6 ملاح، وما تديوش 20 حاجة وهي ما عندها حتى معنى في اللبسه ولا في la qualité ولا في اي حاجة. وهيا نستنى منكم toujours الدعم وال partage البنات اللي يحبوني bien sûr، وعندي بزاف اللي يحبوني، على بالي ما كانش اللي يكرهوني. هاهم البنات هاي تبقى في ال rouge وال noir، بقات فيها البنات حبه في bleu la taille deux، فيها حبه bleu taille deux. بصح هاي اللباسه هذه البنات في اللبسه راهي ما شاء الله، هذه في لبستها ما شاء الله الروج، وبقات الروج وبقات ال noir. هذا ثاني راهم فيهم promotion البنات، هادو باقي راهم promotion. والقفطان اني قلت لكم اللي عروس وراهي intéressée، هذاك النهار كي درت لكم القفطان اللي بقى لي حبه فريدة درت لكم promotion. والله البنات صدقوني ما جينا نخلصوا ال live، جات وحده من والله ما نكذب من عين عباسها ولا جات هي وامها داتو مسكينه، قالت لي تقول كنت نستنى فيه هكذاك. هذا شكون سعيدة الحظ اللي تزرب تجي تدي تصدر به ولا ديرو في الجهاز ولا راني من ال prix تاعو، كي تجي تشوفي ال prix تاعو زدت نقص منه 300,000 à condition تكوني عروس ان شاء الله. وانا ماذا بيا يعني. قدميه لهم هنا يحوسوا يشوفوه. السلام عليكم السلام، تفضلي. ها هو ب la ceinture تاعو، سنين نحل لكم la ceinture. تفضل سيدي، تفضلوا، مرحبا بكم. راني قلت لكم البنات هذا ويلبس من 44 ل 40. راني قلت لكم سعيدة الحظ من البنات. البنات هذا راهو سيجا جيت تديه، راني درت لكم فيه promotion. قفطان ال doré 300,000، هام بداو. 300,000 تمسخير ولا؟ انا نموت عليك، ميرسي حبيبتي، عايشك اللي راكي لابستها. مازالوا متوفرين حبيبتي، غوزال كاين oui. pour le moment من الغدوه ما نعرف ما نقولهمش كاين سيا تقدر نكوبي ولا. parce que بقاو غير زوج حبات البنات. هذا راني قلت لكم البنات هذا راني درت فيه promotion 300,000، طاحت اللور يعني ماشي ب 300,000، 300,000 parce que 300,000 عيد ما تجيبلكش زوج دجاجات على بعضها. راني قلت لكم انا toujours في خدمة العرايس، وكي تبقى لي انا toujours حبه فريدة bien sûr je préfère نقص منها وتديها كش مع عروس ما قدرش تشريه ولا. كنا كل كما نقول لكم انا toujours كل قدير وقدره، كل هذا يدي قد مقدوره. والله وحليلهم يعني العرايس، والله غير حليلهم يعني يجيو لهنا مساكن شرطهم ما يدير والو، شيهم ما يدير والو. شوفوا البنات هذا الموديل ثاني، هذا موديل ولا اروع، هذا مشى لي très très bien، une robe de sortie، le prix تاعها raisonnable. شوفوا راهي جاية noir في noir، ton sur ton. شوفوا هذاك الموديل ولا اروع ولا اروع ولا اروع. هذا الموديل ما شاء الله البنات، même اللي جاو داوه فيه لبستو، شوفي كي لبسوه ما شاء الله، حاجة tendance و classe، ton sur ton في ال noir. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات، راني قلت لكم كل وحده برك تحبني تبارطاجي لي غير 100 واحد برك. واش حوالك؟ ça va؟ الحمد لله. شوفوا les couleurs هذه، زيدي زيدي جيبي لي شوفي les couleurs اخرين. هذه جبت لكم فيها هذه، المهم راهم ما بقاليش فيها، جيبي لي الاخرى اللي بقات حبه فريدة. هذا زوج بقاو حبه حبه. هذه البنات بقات لي حبه حبه. شوفوا البنات هذا الموديل، هذه robe sport، هذه طارت بالو البنات، كما راهم يقولوا طارت بالو. سلامة، مرحبا بك، اهلا وسهلا. شوفي البنات هذه بقات حبه وهذه بقات حبه. اللي دزت لي صباح من عين مليله، هذه راهي la taille تاعها 44، عجبك الله، 46 pardon، هذه راهي 44 مدام ماشي 46. ربي يبارك يبارك في عمرك حبيبتي. راهي 44 ماشي 46. الله يبارك. هذا وين جيت عايشك العباية اللي لابستها ماماك؟ وين المحل حبيبتي؟ العباية اللي لابستها ماما بقاو زوج حبات، حبه في la couleur هذه وحبه في ال bordeaux. la taille نجيب فيها plusieurs couleurs بربي ان شاء الله. جنة الرحمن حبيبتي، المحل راهو في سطيف دالاس deuxième tranche، وندير la livraison الولايات كامل. même خارج الولاية راني نقول لكم، même فرنسا كما راهم يعيطوا لي مساكن بزاف تاع فرنسا. تهبل top، merci حبيبتي، ربي يحفظك. الله يبارك الوالدة الكريمة وجهها منور، ربي يحفظك حبيبتي. حبيبتي على ال compliment. سيليا باقي خرج ال bébé على جيتي. قلت لك خرج ال bébé وليتي. اي سيليا تموت على les bébés. واش تحبوا؟ حنا عندنا des bébés بصح واحد ما نشوفوهمش بزاف. قفطان الداري حبيبتي la taille تاعو والله ما 44 46 maximum، يعني le max، يعني كي تعود وحده 50 ولا راهم ما يجيهاش البنات، يعني باش ما تشقاوش باطل. واني قلت لكم ان شاء الله يكون من زهر عروس، parce que تاع عرايس هذا حاجة classe. لا هزيتي لهم هذوك، هادو هزيتهم بقات حبه حبه البنات. هذه بقات فيها 48 وهذه بقات فيها 44. هذه 38 و 44. هذه les tailles كبار راهم خلاصوا منه. هذه غير نعتها لكم bon نهار كان الشحن والسمانه اللي فاتت. هذه راهم بقاو لي فيها غير les tailles كبار، بقات لي 36 ال 44 وال 42، les 46 و 48 و 50 راهم تباعوا البنات، ها باش يعني كل وحده تعرف les tailles واش بقاو، parce que des fois تعيطوا لي في الليل ولا راني ما نشفاش على les tailles، parce que راهو حانوت الله يبارك ماشي. شوفوا من اللور كيفاه راهي جاية. هذا موديل ولا اروع، وكتانو بارد وما يشربش. toujours انا في قلت لكم toujours راني بازي على الكتان قبل ما نبازي على السلعة، تسمى ماشي راح نغر بكم نجيب لكم كتان اللي يشرب. انا كتان اللي يشرب راه ما يدورش بيا في الحانوت. même la manche شوفوا كيفاه خادمين، راهي ب les boutons لهنا. تجيب القفله وتجي لهنا petite dentelle مليحة تاع دوكا تاع الصيف تاع تكملي بها هاد la saison. و bien sûr toujours نذكركم راني من هاد السلعة تاع الصيف راني راح ندخل قش الشتاء، c'est bon هذه la saison c'est bon، يسمى من فوق كما نقولوا انتظرونا في قش الشتاء، parce que جاتني البارح وحده قالت لي وراهم الجلالب تاع الشتاء، جلالب مادام تاع الشتاء ماشي نحطوهم في août، début تاع septembre le 15 le 20 نبداو نحطوا ان شاء الله قش. الرحيق المختوم راني retard حبيبتي، ما كي retard ما والو، live راني نخليه م enregistré من بعد عاودي تفرجيه. هيا partagez لنا ال live البنات. ما شاء الله على الاخلاق والمعامله، ربي يكمل لكم امين ان شاء الله. حبيبتي سيليا، انا اللي جيت وبوستك قلت لك كنت حاطتك اكثر، راكي صغيرة في l'âge، واش راكي؟ ça va؟ لي جات قالت لي كنت حاطتك كبيرة من هدرتك، بصح كي شفتك سيليا هاي مزالت بيدها الفرحه. بصح من هدرتي حاطيني كبيره. ان شاء الله ان شاء الله حبيبتي، مرحبا بك. ان شاء الله يكبرنا ربي في طاعته. امين ان شاء الله يا ربي. هيا تاتا partagez لنا ال live البنات. هاي نعتك هاي. شوفوا هادو. البنات هادو بقاو لي فيهم ثلاث حبات فقط، هادو كي نعتهم لكم تاع مبروك، بقاو لي فيهم ثلاث حبات، بقات هذه les tailles، والله ما les tailles normalement entre 44 و 46. 980. هادو 980. هذه تاع صيف باردة ما شاء الله، كتانها ما شاء الله، هادو تاني داوهم ما شاء الله طاروا بالو. هاد les modèles تاع فندي هاي مكتوبة هولندا. مرحبا بك، اهلا وسهلا. هذه راهي مخدومة بالراندا البنات، شوف des perles رقاق ما تشوفوهمش mais مخدومين، ها شوفوا الخدمة تاعها. هادو راهم بقاو ثلاث حبات البنات. عباية عرايس دوك نعت لك بقاس واحدة، انت ما جينيش واش classe تاع نص بنص هي عايش. شوفوا البنات هادو ثاني راهم soldes، بصح هذا ما بقاو des tailles صغار باش نتفاهموا، يعني ماشي taille كبار. هادو راهم 500 البنات، هاد الجلالي هادو اللي درت فيهم اهلا سيليا promotion. بك في قناتي بوتيك سيليا الانواع دوما، ربي يحفظك. عطر الورود انا قلت لهم قبيسه ليك. عطر الورود شوف من دار البنات اللي ما عندهمش les réseaux sociaux، انا بوك سوايع ما يكفينيش الوقت، la charge بزاف ما نقدرش نهز ال live نحطو في la chaîne YouTube، سما اللي تحب تتبعنا à jour، سما مين نديرو ال live باه ما يخلصوش الحوايج، تشوفنا من la chaîne تاع شوف من دارك ولا عطر الورود. la chaîne تاعي راني نحط بصح شوية retard، سما حتى نقعد. هذه البنات هذه l'orange 500,000، ال rouge 500 500 500 500. ردي privé تعيشي. ماشي كي يجيو يقولوا البنات هذيك المحرجه ب 500 باش نتفاهموا، parce que des fois ما يجيو يوليو ي exagérer يو، هاو يبقاو ب 500. هادو برك اللي sold يتهم لكم البنات، parce que لا دوك نحط قش الشتا la charge راهو الحانوت complet، مسما ما نقدرش وين نحط. هادو راهم ب 500 البنات. اللي هزتهم يماك حبيبتي، اللي هزتهم هما هادو راهم 500,000. l'orange جلابه jaune فيها 40 48 40. وين يا حبيبتي؟ البنات شوفوا هذه l'orange 500,000. فاطمة حبيبتي هكذا برك live. خليكم بعد je fais. D'accord مرحبا بك. هذه 2 XL البنات باش نقول لكم ال solde كيفاه راه. هذه ب 500 2 XL. شوف بصح تلبس taille كبيرة l'orange. هاي باينة، ها تسمى اللي عندها porte-poitrine راهي تجيها normale وراهي فيها الكفة من اللوط، تسمى هذه عروس ولا تجي تخطفها surtout période تاع ال solde. وراه انا ما نمشيش ندير ال solde parce que حوايجي ما شاء الله، يسمى هادو الحوايج ملاح يهبلوا. ميرسي حبيبتي. هذه بقات 2 XL، هذه XL وهذه 2 XL باش تعرفوا les tailles اللي راهم promotion. وهذيك XL، هذه L ال vert، L XL، هذه L وهذه XL وهذه 2 XL. ملاح يهبلوا. ميرسي حبيبتي. ديروا capture البنات باش تعرفوا وين تاع 500، وراني قلت لكم les tailles باش من بعد كي تسقسيوني ولا دزولي راني ما نشفاش. هادو خمس حبات راهم promotion البنات. 500,000. 500,000 هادو. خاص ياسر مغربية هذه ماشي local ولا مع الالوان شعلالي. حبيبتي merci beaucoup ربي يحفظك. Juste كي بقاو لي هادو برك les tailles وبقاو خمس حبات. سما peut-être كاينه وحده عجبوها ما قدرتش تشريهم بال prix القديم، ت profiter. تفضلي، مرحبا بك. هكذا منا برك، مرحبا بك، هلا وسهلا. لاباس؟ لاباس، الحمد لله. هادو بقاو حبه حبه البنات، ها هادو بقات 38 و 36، هادي بقات فيها 36 و 37 البنات، ها وديروا capture bien sûr. جلابه فندي فيها 40؟ فيها حبيبتي نجاز. جميلة جميله، شوفي راهم دايرين solde. merci حبيبتي، ربي يحفظك. سيليا ولا غنحبوك بلا ما شفناك وبلا ما نعرفوك، غير من la voix تاعك كتلتنا. ربي يحفظك حبيبتي. خلي لي l'orange البنات. Juste نفهمكم في حاجه، اللي تقولي خلي لي وخلي لي خلي لي، راني ما نقدرش، اسمحوا لي، مع كل احتراماتي ما نقدرش نخلي. اللي intéressée ت verser لي ولا تعيط لي تقولي خبيها لي اليوم، غدوه صباح maximum. Versement، هذو اللي حطيتهم 500 راهم ماشي versement، سما اللي تجي غدوه صباح ولا تجينا دوكا، رانا مازال حالي لل9. La taille تاع l'orange. تجي تسلكها وتديها. ما عندناش في ال solde، راني ما نقبلش ال versement، يسمى باش ما تحرجوش البنات اللي يخدموا، parce que يعودوا يعيطوا لي في التليفون مساكن وهذاك. Il vaut mieux هضره نهضروها. بص لي هادو اللي درتهم، خمس عبايات اللي درتهم solde تاع 500، ماذا بكم اللي راهي intéressée تجي تسلكها وتديها. خلي لي l'orange دوك نجي، d'accord حبيبتي. مرحبا بك. هذه البنات 37 تبقى، ها وهو l'original. هذا يهبل، انا عندي منه يسخف. غالي هذا، سيليا ثاني دات منه تلبس فيه، même شغل عندها واحد. حنا كل. هذا 37، ها قالت لي حبه فريده. هذا شوفوا les talons تاعو كيفاه جايين. يهبلوا، ميرسي حبيبتي. هيا partagez لنا ال live البنات، هيا كل واحدة برك ت partager. الروبه الاسطوريه. هذه الروبه الاسطورية بقات حبه فريده. اللي عيطتي لي بيت مدام عليها ولا كان normalement هو تاع طفله صغيره، هاي قالت لي مع المغرب نجي. هذه راهي taille 40 البنات، بقات حبه فريده، هادو كامل خلاص. L'orange، ال vert، وشنو ثاني؟ جبناهم كامل. Vert pistache، pardon، كامل تباعوا. الحمد لله، bien sûr. هذه بقات حبه فريده، la taille راهي 40. انا عرسك نصدم وجه صحيح، قلت لك انا عرسك نصدم وجه صحيح. انا عرسي. انا عرسك. عرسك، إيه مرحبا بك. عرسي انا. ارواحي، مرحبا بك. كاين عباية كيما. كان ما تحبيناش ما تهضريناش هاد الهضره. ارواحي، مرحبا بك. انا قلت لكم عرسي ليا نديرو ستاد. باش هكذا اللي لاموني في عرس شونا، ان شاء الله عرسي ليا نديرو لكم في ستاد. كاينه عباية كيما لبستها ماما؟ كاينه حبيبتي. خلي لي جلابه فاندي 40، غدوه نجي نديها تعيشي. كي نخلص، juste نخلص عيطي لي. البنات les numéros راهم في la page. كاين numéro جيزي 0799، وكاين تاع ماما 0553، وكاين 0560. هذوما النوامر. قالي حبه فريدة 36، شكون اللي كرعاها قد النملة قد هكذا تجي تدي. تاتا سليمه. شوفوا هذا راهو 36، ها سليمة لبس 38. يسرا صاحبتي 35. ها هذا 36، هذا راهو taille صغيره، pointure plutôt، pointure صغيره. قداه الجلابات حبيبتي لينا؟ عندهم هذا وين راهم solde ب 500 الف، روعه. ميرسي عمر، يا ربي يحفظك. وين هذا حبيبتي؟ بوتيك سيليا في سطيف دالاس deuxième tranche، وندير la livraison à domicile. ربي يبارك في عمرك. تقولوا لي نحبوك، نحبوا بوتيك سيليا، هيا partagez ولا. تاتا ساي اكي قلتيها باه نوجد روحي من دوك. وجدي وجدي. صبرينا نوجدوا رواحنا من بعد. وجدي وارواحي حبيبتي، من دوك راكي معروضه. هاي ربي يبارك في عمرك حبيبتي. هذا البنات راه بقى لي حبه فريده. هذا الاسطوري تاع قوس قزح، واللي علقوا عليه قال لك ما تزيدوش تجيبوا هذو، ما نعرفش الانسين تاع اليهود ولا. حنا نبيعوا ونشريو، ما باليش انا تاع اليهود ولا تاع اسرائيل، واش يهمني فيهم؟ عند ربي حنا على بالنا بالجبنان. ليه بس هما قالوا لك تاع اليهود ولا شنو وفتاوى، شتي واش دزوا عليه؟ إيه البنات هذا قوس قزح، il y a différence بين les couleurs. قالت السيدي هذا قوس قزح. والله parce que نهار نعتهم قالوا لي هذا طربالو البنات، هذا موديل ما شاء الله، هذا خلاص. قاد 39 40. قاد 39. لبس يلبس بصح 40. 39 max. بصح يلبس مع لباس. 39 اللي قعدها. هيا اللي عجبها كراحه وتشتي تصدر بيه في العراس تجي تديها. Top، merci، ربي يحفظك. هذا بقى حبه فريده، ها البنات. 38. هذا 38، خليني قلت لكم confortable orthopédique 38. هذا اعطي لها taille شوي. العباية اللي لابستها ماما كيف قد حبيبتي؟ 1880. ها البنات. حجابك يسقف ما شاء الله. البنات هذا اللي لابسته ماما بقى حبه واحدة اللي راهي لابستها وحبه في ال bordeaux، le prix 1880. يلا بعد يمكن شوي. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات. هيا راني قلت لكم كل وحده تبارطاجي لي 100 برك يا سيدي. هيا اللي يحبونا برك، على بالي فيكم راكم nombreuses، على بالي فيكم راكم كمية كبيرة كبيرة اللي تحبونا. تاع المخنثين الالوان حبيبتي، كاين différence بين تاع المخنثين وكاين différence بين قوس قزح. هزوا ديروا capture، اللي راهم يقولوا مخنثين و je sais pas، ديروا capture حطوها في جوجل، يقول لك est-ce que قوس قزح ولا تاع ما المخنثين. يهمناش حنا هذا مخنثين ولا ماشي. parce que تاع les gays عندهم كاين les couleurs تاعهم différentes. المهم حنا ما نجيبوش حاجة اللي مكتوبة فيها الله كما يضالوا ينعتوا. انا toujours ندنق، بس هادو المخنثين وهادو القواعد وخمسة ونجمه وعين واش يهمني انا؟ نجيب واش نبيع، نيتي عند رب العالمين واصله. واش يهمني انا في الخمسة والعين؟ بشماق يهبل. قدا ال pointure الابيض؟ 38 حبيبتي. الابيض بقى لي غير 38 خلاص، جبت فيه les couleurs كامل. زيدوا شوفوا على ما قلت ما فيهاش six. وين الساعة جيت ماما. تاع برادا البنات confortable orthopédique يهبل في المشية. انا malgré que ما نلبسش لي بشامق ولا، بصح برادا طرح يا مطرح. هادو يهبل. بقاو زوج حبات البنات، بقى لي 38 و 38 ها. les deux بركي ومتبودي عايشكم. voilà اللي عينو يفتي يفتي اي. هذا ما يهمنيش أنا. وجدانا للشي هذاك. voilà البنات شوفوا هادو بقاو les deux 38. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات. عباية يلا. تاع عرايس دوك نعرف. كاين عباية عرايس، نعطي لهم اللي بقات لي حبه في الدا كحلة. و bien sûr راني نقول لكم toujours انتظرونا سبتمبر ان شاء الله، لا كنا من حيين وعيشنا ربي. سبتمبر اكتوبر راهي كاينه بضاعة بقوة داخله، جلالب تاع قطيفه، les robes تاع قطيفه، السواري قطيفة ما شاء الله، تلبسوا من عندي comme toujours. 8:30 دوك شوية هكا نصايب 8:30. هاي. هاي normal. شوفوا البنات اللي قلت لي نحوس على سواغي، هذه بقات لي حبه فريدة. هذه البنات جبت فيها pardon، هذه جبت فيها l'argenté، هذه في ال noir، جبت فيها ال noir في ال noir، جبت فيها ال noir في ال doré. هذه la taille 60 ما يتلبس parce que تتلاح برك. شوفوا هذه موديل ما شاء الله البنات. هذه تقدري حتى ديريها سواغي، تلبسي غير fuseau و pull ولا كش ما حاجة une robe droite ولا وديريها سواغي. هذه ما شاء الله، هذه ثاني مشات لنا ما شاء الله. موديل كي قلت لكم راهو من تصميمي انا اللي صممت هذا الموديل وعطيته لهم bon خيطوه لنا. شوف زيدي شوفي البراسيه. نحبكم وراني نبارطاجي. ميرسي ربي يحفظك، كلشي يهبل. ميرسي عمري ربي يخليك. هذا تاع عرايس حطه و fort و classe. حطه و classe. هذه جملة زملك commentaire. même اللي رايحة للعرس تلبسوا ما شاء الله، une femme classe تلبسوا ما شاء الله. باش اون كنجيبكم الصباح البنات. non هذا زانوتي البنات، جبت في ال noir وفي l'argenté. bon بقاو لي فيه les tailles 39. المهم بقات لي حبه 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 38 و 40. اللي راهي لابسه تباع عندك؟ oui حبيبتي. oui bien sûr، donc راني لابسه سما تباع في حانوتي باينة. هذا موديل ما شاء الله، هاو كيفاه يجي. واللي تحب دير له طراطق لهنا bien sûr، انا درت لهم كامل طراطق له تسمى باش كي تربدي دراعك ما يبانش. والمرة الجاية بصح كي نخدمهم بربي ان شاء الله ندير لهم الطراطق. اللي راكي لابسه تباع عندك وشحال تباع عندنا؟ 1880. شوفوا البنات هذا الموديل. راكم منورين. هذا وين جيت ساكي retard حبيبتي، live قريب يخلص. هما les cabas، les cabas كنا نعطيهم لكم البنات بشوي. شوفوا هذا الموديل، سلعه ما شاء الله في القمه. ميرسي حبيبتي ربي يحفظك، مليحة بزاف. عايشك حبيبتي. هذا راهو compensé جاي في الدام، موديل ثاني هايل وخفيفة. ماشي كي نقول لكم compensé تقول هذا. واو جميل اللي جدا. جاوه يا يا ما شاء الهي. الله، même في رجليهم وجاهم خفيف. شوفوا هذا الموديل البنات. تحفة. هذا راه فيه تحفة. 41، هذا وهذا. هي. تسمى اللي ما لقاتش. سلعتكم top كيما نتوما، ربي يحفظك. البنات، هيا بارطاجيو لنا ال live البنات، سيريا ويطلعوا لها. ça va، هادو ثاني راهم solde. هادو بقاو لي زوج حبات البنات، راهم ب 500. هادو كانوا 600 و 780، 680، راهم ب 500، بصح هذا ما بقاو. وحده pareil وحده روج. راني قلت لكم العرايس هيا ازربوا، ما تلقاوش occasion كما top de top. هادو البنات ال rouge و l'argenté راهم solde 500 الف. وشني هذا ما بقاو زوج حبات. سيليا قولي على اني نقول حبيبتي سلعة سخف، ميرسي زهرة القصر كيما انتي. هادو راهم بال cabas ولا sac، تقدري حتى ديريها en sac. هادو بقات حبه حبه البنات، هادو ما بقاوليش بزاف، بقات حبه حبه من كل cabas. voilà هادي plutôt بقاو لي زوج حبات منها، هادي بقات حبه فريده البيضاء، وهادوك les couleurs كاملة راهم خلاص. هادي ثاني ها موديل ما شاء الله، ها même هايل في تهزي فيه bien sûr، تحبي ديريه cabas ولا تحبي ديريه cabas sac البنات هذا ويهبل والداخل ولا غيهز عباية noir بال doré الا من تصميمكم قداه. كيف يا حبيبتي؟ لا ما فهمتك. هاكي ياسمين. اسيله ولا هذا وين لحقت وش فاتني؟ فات كلش حبيبتي، تفرجي live دوك نخليه م enregistré. العباية تاع 500 حبيبتي الجلالب. جلابه ماشي ما تخلطوش بكا باش من بعد ما تشي البنات ما تشيطوش نتوما ما تشيطونيش معاكم. اللي راهي لابسه فيها les tailles حتى لوين 62. شوفوا هذه ثاني بقات حبه حبه، حبه doré حبه argenté. جبتوا les soirées ولا مازال حبيبتي ايميلي؟ les soirées كاين، راني بديت بهم ال live juste نخلص دوك شوية نخلص ال live عاودي تفرجي مع الاول. السعر تاع الكابات من 500 حتى ل 1180 الكبيرة. شوفوا واش باهيه او sac و cabas. هذه ما بقاتش، هذه حبه فريدة اللي ما انتيريسيها ديس capture وندزوها. الكابات يهبلوا. ميرسي حبيبتي. موسم دوك راني قلت لكم تاع العراس، انا نمشي لكم بالمواسم. العيد نجيب لكم قش العيد، العراس نجيب لكم قش العراس، الشتا bien sûr نقلشوكم ونجيب لكم قش الشتا. راهي داخله راني قلت لكم العباية الجلابه plutôt داخله العباية موديلات هايلين صممناهم حنا كي العادة. كاين اللي شريناه لقيناه واجد، كاين اللي درت la commande عليه باختياري وبالموديل اللي نحوس عليه انا. درت لكم موديلات تلبسوهم ان شاء الله وحدكم. هذه داري لكم toujours الشياكه والاناقه في بوتيك سيليا. هذه دارين قالت لك اني طاطا اني مشوقة نشوفك نهار السبت. قلت لك اني مشوقة نشوفك نهار السبت. سمعي انا في القهوة تاع هادي لي بصح ما نعرف شكون. مرحبا بك حبيبتي، ان شاء الله كي تشوفيني في القهوة نهار السبت روحي بوسيني ونبوسك ونتعرفوا على بعضنا. bien sûr ان شاء الله عندنا قهوة تاع هديل زيدان نهار زيدان هديل. bien sûr نقولها بنيتي بالبركة عليك ال BEM تاعك. الله يبارك ما شاء الله. bien sûr 17 de moyenne ما شاء الله. رانا معروضين القهوة تاعها ان شاء الله نهار السبت، وتاعنا جات كرين نهار عرسها نهار الجمعة ان شاء الله. ان شاء الله المزيد العقوبة للباك ولا soutenance. bien sûr العقوبة المزيد من النجاح ان شاء الله. toujours هذه تفرحي موك وبويك ان شاء الله توصلي اعلى المراتب. اعلى المراتب ان شاء الله يا ربي. تحياتي من بيتنا، كاش نهار نجيكم. مرحبا بك حبيبتي، راني بارطاجيت الله يبارك سلعه top. عليكم اهل بيتنا. la robe الحمراء وشحال وين هي حبيبتي؟ عباية اللي قلت عليها ماماك من تصميمي قديه وكاين في ال noir بال doré حبيبتي. خلاص تبقى ال noir في ال noir بالندى. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات، بارطاجيو. pardon البنات، هذه l'orange يبقى سحبه واحدة. قولي لطاطا انت اللي تابلي وحاجك يهبلو. ميرسي حبيبتي. حبيبتي ربي يعزك. البنات هذه راهي بتنبات، شوفوا راهي بتنبات. هذا موديل يهبل، بقات حبه في l'orange، حبه في l'orange l'orange. سلام اختي، واش من ولاية؟ سوما السيدره حبيبتي، سطيف دالاس deuxième tranche. كيما راكم تشوفوا راني juste en face البيتزيريا تاع فايف. ماما نحكي لهم ال live، الحانوت من برا برك. هذا ما كان بان قطعوا ال live. هيا سلام. اهلين ديما راكي ولا ما بارطاجيوش البنات؟ الهام ميرسي حبيبتي، الله يبارك في عمرك. كما راكم تشوفوا رانا en face بيتزيريا مهدي 5، فوق الطبيب محبوب وتحت la maison blanche. دوك نخرج ونعت لكم. راحت نعسيتي. non، نعسيتي ما نخرج. الله يبارك في عمرك حبيبتي سيليا وسوسو، ليك وحشة حبيبتي. تاتا نبيلة واش راكي عمتو؟ واش من ولايه؟ سطيف حبيبتي. ولا ارواحي لسطيف اسيدي، خي دوك عندك appartement وين تجي. خيار الناس ميرسي حبيبتي. هاي سمعتك. la robe الحمراء اللي ورا ماماك وشحال في الورد؟ هذه حبيبتي 1680 la robe de soirée هذه تاع la manche. ما فهمتش ليه ما كيش تقراي في les commentaires. مروه حبيبتي اني نقرا في les commentaires، اللي تجي عيني عليه غير اللي فات ولا ما يطلعوليش الكل. كي يبدا ال live يتسينيالا كيما راكم تشوفوا ال live بدا يتسينيالا، les vues بداو يهبطوا، les commentaires راهم يتبلوكيو. ولا واش تحقيتي مروه حبيبتي؟ ريبوندي لاختي تهبل. ميرسي. العباية الكحله السواري واش من taille؟ standard. هيا بارطاجيو لنا قبل ال live البنات، قبل ما نخرج لكم برا بارطاجيو لنا.